بسم الله الرحمن الرحيم چھٹا کلمہ ردی کفرا اللہم انی اعوذ بکا من ان اشرک بکا شیئا وانا اعلم به استغفرک لما لا اعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به أستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به أستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به أستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به أستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به أستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله
اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به أستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به أستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به أستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به أستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله